مرحبا واهلا وسهلا فيكم بالجزء الثاني من فيديو الكارديجان اللي عم سويه المميز جدا. وقبل ما بلش بحب اشكركم كلكم على تعليقاتكم المذوقة والحلوة، وكتير انبسطت فيكم. وبهذا الجزء حاشرح لكم كيف حنشتغل التقوير الباط او تقوير الايد بحسب القياس اللي بدكم تشتغلوه. بس اللي بدي اول شي اشرح لكم اياه انه من هيدا الدور الاصفر والطلوع بده يصير عنا تكرر. هلا حسب الخيط اللي انتو عم تستعملوه حيطلع معكم عرض الظهر، فممكن يطلع عندكم عرض الظهر يعني لما توصلوا لهون ممكن يطلع قياسه 30 36 40 حسب انتو الخيط اللي عم تستعملوه، وممكن يكون صغير. يعني انا شخصيا طالع معي تقريبا 25 سنتي مثل ما شايفين هون، 25 سنتي. فانا بدي اوصل لقياس 36 سنتي اذا كان عم بشتغل قياس سمول ميديوم. يعني بدنا نضلنا عم نشتغل باتروننا بحسب الخيط اللي عم نستعمله بالباترون اللي حعلمكن اياه. حنضلنا نشتغل لنوصل لعرض الكتاف اللي بدنا اياه. اذا كان قياسكن ميديوم او سمول بده يكون العرض تبع الدويرة من اولها لاخرها او الدايمتر او الديامتر بده يكون 36 سنتي. اذا كان قياسكن لارج اكس لارج بده يكون 38 سنتي. اذا كان قياسكن اكسان لارج او اكتر بده يكون 40 سنتي. فحنضلنا نشتغل باتروننا لا نوصل للقياسات اللي قلتلكن اياها. فانا هلا حاليا حكفي الباترون تاعي لاوصل ل 36 سنتي. بس اوصل ل 36 سنتي حاشرح لكم كيف حنشتغل قياس سمول ميديوم. بس نوصل لقياس اللارج كمان حاشرح لكم، يعني حاصير اشتغل قياس وكرره لارجع ورجيكم القياس التاني. يعني حورجيكم كل القياسات كيف حنشتغلها. اما اذا كنتوا عم تشتغلوا هيدا الباترون لبنوت صغيره فانا بفضل انكم تاخدوا كنزه من كنزاتها او بلوزه وتقيسوا بالمسطره او بالمتر عرض الكتاف، يعني من التقوير للتقوير قديش، وعلى اساسه بتوقفوا شغل بالدويره تاعتكم لتبلشوا التقوير. فهيدي اول جزء. هلا انا وصلت لقياس ال25 سنتي، فحاضطر كفي واعيد لاوصل للقياس اللي بدي اياه. طيب بهذا الدور اللي حاعمله بعد ما وصلت للاخير وختمت الدور السابق، مثل العادة بدي بلش بثلاث سلاسل، وكمان ما حاعتبرن من الغرز. حاعمل 1 2 3، حارجع بهول 3 سلاسل حواليهم حاشتغل عمود بلفة. 1 2 3. بس اوصل لهون رح اقفي هول كلياتهم، يعني غرزتهم اللي من فوق، حلف خيطي حوالين السنارة واشتغل حوالين هيدا السلسال 6 غرز عمود بلفة. 1 2 3 4 5 6. طيب هلا حارجع اقفي هاي الشقفة او هذا الجزء وكمان ساوي 6 حوالين هذا السلسال، وحكرر حوالين كل 6 سلاسل حاعمل 6 غرز عمود بلفة لاوصل للاخير. وصل لهون حورجيكم هون كيف حاشتغل واختم الدور. يعني بس هيدا الدور حتعبوا حوالين كل 6 سلاسل 6 عواميد بلفة لا توصلوا للاخير. وما تنسوا انه اول جزء حنعمل بس 3 واخر جزء حنعمل بس 3 حتى يطلعوا بالتوتل 6. فخلصوا الدور وصلوا معي لهون، وبرجع لكم لورجيكم كيف حاختم. طيب بعد ما خلصت وصلت للاخير، ضل عندي اخر سلسال 3 سلاسل بدي اشتغل حواليهم 3 عواميد بلفة. 1 2
3. هلا حفوت سنارتي براس 3 سلاسل اللي عملتهم بالاول، وحاسحب غرزة منزلقة، وهيك بكون خلصت هيدا الدور. هلا حرجع قيس لشوف قد صار عندي الطول. صار تقريبا 27 سنتي. حضلني اشتغل مثل ما قلت لكم لاوصل للطول اللي بدي اياه. هلا انتم ممكن تكونوا وصلتوا اوريدي لل 36 38 او 34 سنتي، فاذا وصلتوا رجعوا قفوا هول الخطوات اللي عم بعملهم لتوصلوا لمحل التقوير لتشتغلوا تقويركم. اذا ما كنتوا بعد وصلتوا كفوا معي الباترون كمان لتوصلوا للقياس. هلا حبلش ب3 سلاسل مثل العادة، ما حعدهم. باول عمود اشتغلته هون حفوت باللفة الخلفية مثل ما كنا عم نعمل، حاشتغل عمود بلفة بهالشكل، حرجع لف وبنفس المحل حاشتغل عمود بلفة. يعني هون بكون زدت عمود بهيدي الغرزة. هلا حارجع اشتغل 8 غرز عمود بلفة عادي بدون الزيادات، كلهم باللفة الخلفية بهالشكل. حفوتها باللفة الخلفية 1 2 3 4 5 6 7 و8 بهالشكل. هلا حارجع زيد بهيدي الغرزة كمان باللفة الخلفية، حاشتغل 1 فيها هي ذاتها حاشتغل مرة تانية 2 كمان. حارجع اعمل 8 غرز عمود بلفة عادي بدون زيادات كلهم باللفة الخلفية. هيدا الدور كله حيكون باللفة الخلفية 2 7 و8. يعني بنكون عم نشتغل 9 9، يعني 9 غرز عم نشتغلهم مجموعات. وبهالطريقة حنرجع نكفي. هلا الغرزة اللي بعدها بدي اعمل 2 بدل وحدة واشتغل 8 سنجل بدون زيادات. ارجع وحدة دوب 8 سنجل بدون زيادات لخلص الدور. كمان برجع لكم لورجيكم الدور كيف حيخلص وكيف حنعمل الدور اللي بعده. بعد ما خلصت الدور هيك بده يطلع شكله تقريبا. هو هيك بده يطلع شكله مش تقريبا. بدنا اكيد اخر شي نختم، نحط سنارتنا نفوتها بثالث سلسال ب3 سلاسل اللي اشتغلناهم بالاول، ونعمل غرزة منزلقة. وهون اذا بتعدوا الزيادات اللي زدناها بده يطلعوا معنا 16 مرة زايدين. طيب حارجع قيس قديش صار عندي العرض. تقريبا 29، يعني انا كل دور عم بشتغله عم بزيد عندي 2 سنتي. طيب هلا اللي حاعمله كمان حكفي، حبلش 1 2 3 ما حاعتبرهم غرزة لحساوي. شوفوا معي منيح، محل ما اشتغلنا غرزتين عمود اللي حنعمله حنلف سنارتنا نشتغل بقلب راس العمود عادي، مش باللفة الخلفية، بقلب راس العمود عادي. فوتت بأول عمود حاشتغل غرزة عمود بلفة بهالطريقة. حاعمل سلسال، حلف، حاشتغل بالغرزة اللي حدها اللي عملتها دول. شفتون هول 2، عملت اول وحدة عملت سلسال، حارجع فوت بالتانية حاشتغل عمود بلفة بهالطريقة. هلا حاعمل سلسال بس مش حفوت بالغرزة اللي وراها دغري، حقفي حاد 1 بالتانية حفوت واشتغل غرزة عمود بلفة هيك.
هرجع اعمل سلسال، وتابعوا معي منيح لتشوفوا كيف هنشتغل هالدور. هعد واحد ما هشتغل فيه باثنين، تاني وحدة يعني هعمل غرزة عمود بلفة، هارجع سوي سلسال، هعد واحد اثنين واشتغل غرزة العمود، هارجع اعمل سلسال، هعد واحد اثنين واشتغل بغرزة العمود بلفة. طيب بس وصلنا محل ما كنا شغلين 2 دوبل، اللي هنعمل سلسال، ما هنقفي هيدي الغرزة ونعمل باللي حتى هنعمل دغري فيها، يعني هاي اشتغلنا فيها هنرجع نشتغل بهيدي، هعمل غرزة عمود بلفة، هرجع اعمل سلسال كمان، هالمرة مش هقفي دغري هشتغل بالغرزة اللي حدها. شوفوا معي منيح، يعني هول 3 اشتغلتهم ب3 غرز اللي ورا بعضهم بالطريقة. بس خلص هول 2 اللي اشتغلتهم دوبل بالدور السابق هصير اقفي، يعني هشتغل سلسال، هعد واحد حقفيه، اشتغلت 2 اللي بعدها، هرجع اعمل سلسال، هعد واحد 2 اشتغل باللي بعدها، سلسال واحد 2 اشتغل بهاي، سلسال واحد 2 اشتغل بهاي. وهلأ حنرجع نكرر، هون وصلنا عملنا هيدي وصلنا للاثنين الدوبل، حاعمل كمان سلسال وحاشتغل بالغرزة دغري اللي وراها، ارجع اعمل سلسال واشتغل دغري بالغرزة اللي وراها بهالطريقة. شوفوا معي منيح، اشتغلت ب3 ورا بعض، واحد اثنين 3. بس خلص الدوبل كمان حارجع اقفي، اعمل وحدة ايه وحدة لا، وحاشتغل بهالطريقة، حكرر شغلي بهالطريقة لا يخلص الدور معي. كمان رح ارجع لكم كفي سوا بعد ما خلصت. وصلت للاخير، شوفوا لوين وصلت، عملت سلسال، بدي اقفي قبل اخر وحدة وفوت باخر وحدة اشتغل غرزة عمود، حاعمل سلسال، حوصلها براس 3 سلاسل اللي اشتغلتهم بالاول، اعمل غرزة منزلقة واختم الدور بهالشكل. حارجع اخد قياسها، صارت تقريبا 31 سنتي. طيب طالعة كتير حلوة ومميزة. هلا ببساطة هيدا الدور اللي حاشتغله غرز كلهم عمود بلفة، ما حزيد ولا حنقص، حاشتغل بسلسال غرزة وحدة وفوق العمود غرزة وحدة، بس العمود اللي هون حاشتغله باللفة الخلفية بهالشكل. حبلش ب3 سلاسل مثل العادة، ما حاعتبرهم غرزة. اول عمود هون حاشتغل باللفة الخلفية تاعيته غرزة عمود بلفة بهالشكل. حرجع لف هون السلسال اللي عملته حاشتغل حواليه غرزة عمود بلفة بهالشكل. حرجع لف وباللفة الخلفية حاشتغل غرزة عمود بلفة فوق العمود. مثل ما ملاحظين ما عم زيد ولا غرزة، نفس العدد حيضل، بس بدل ما اشتغل فراغات حعبيهم كلهم غرز عمود. هلا بعد ما خلصت هيدي الغرزة هشتغل حوالين السلسال كمان غرزة عمود بلفة، هرجع لف وفوق العمود هشتغل باللفة الخلفية غرزة عمود بلفة، هرجع لف واشتغل حوالين السلسال غرزة عمود بلفة. يعني هيدا الدور كتير بسيط وسهل، ما في عد ما في شي، دغري حنشتغله بهالطريقة اللي ورجيتكم اياها. فحاشتغله كلياته وارجع لكم. لما اوصل لهون اللي حسويه انه حارجع كرر الخطوات اللي اشتغلتهم من اول الاصفر، يعني هيدا واحد اثنين، حارجع كرر هول الادوار بس خلصوا معي لورجيكم كيف حنسويهم. رجعت لكم بعد ما خلصت الدور كلياته، وصلت لهون. هلا بدي اختم الدور بهالشكل. كمان حفوت براس السلسال اللي اشتغلته بالاول
واختمه بغرزة منزلقة. طيب اللي حاعمله هلا انه حكرر هول الادوار اللي اشتغلتهم، ال5 ادوار هول اللي اشتغلتهم من هون وطالع. يعني هلا حكرر هيدا الدور من هون وطالع. بدكن تنتبهوا معي منيح مشان القياسات. حبلش معكن باول قياس هو الاكسين لارج، 3 اكسات لارج يعني اكبر قياس. وحارجع رجوع بالقياس، يعني بس خلص لكم كيف بدنا نقور لقياس اكسين لارج، برجع لكم كيف بدنا نقور لقياس لارج، برجع بكر وبرجيكم كيف بدنا نقور لقياس الميديوم والسمول. فانتو حسب قياسكم بهمني انكم تتابعوا مزبوط، وفيكن تقفوا المراحل التانية. يعني بتوصلوا هلا بحط لكم انا صندوق الوصف وين بيكون كل قياس اي دقيقة او اي ثانية، ودغري بتضغطوا عليهم لتوصلوا لهم. طيب هلا كل القياسات بدنا نشتغل هيدول الادوار. طيب اللي هعمله حبلش ب3 سلاسل مثل العادة، حقفي عمود وحارجع اشتغل 3 سلاسل اضافيات، يعني حيصير عندي هون 6. حلف خيطي حوالين السنارة مرتين، حقفي هيدا العمود وفوت بالعمود اللي وراه، حاشتغل 1 2، حارجع لف مرتين، حاشتغل بالعمود التاني 1 2، حارجع لف مرتين، بالتالت اسحب 1 2 بهالشكل. عم بعمل نفس الخطوات اللي عملتها بهيدا الدور، يعني اذا كنتوا عاملين هيدا الدور اكيد حتعرفوا تعملوا هيدا الدور بريحة. اخر وحدة حلف سنارتي او خيطي مرتين حوالين السنارة، حفوت بالعمود التالي، حيصير عندي 5 خيوط عالقين على السنارة. حلف خيطي واسحبهم من ال5 سوا بهالشكل مثل ما شايفين. حرجع اعمل 1 2 3 4 5 6، نفس الطريقة اللي اشتغلنا فيها، بس هالمرة مش حقفي بس عمود واحد، حقفي عمودين. يعني حلف خيط حوالين السنارة مرتين وحعد 1 2، بالتالت حفوت واشتغل نفس الغرزة اللي اشتغلتها هلأ. اخر شي حاسحب من ال5 مع بعض، حارجع اعمل 6 سلاسل 1 2 3 4 5 6. انتبهت لها هلا حارجع كرره وعيده انه نشتغلها باللفة الخلفية، انا هيدي سهيت عنها. فهو فيكن تشتغلوها عادي وفيكن تشتغلوها باللفة الخلفية، بس انا بدي كرر نفس الخطوات اللي اشتغلتن، فحارجع اعملها باللفة الخلفية وبرجع لكم لما اوصل للاخير. ورجعت لكم بعد ما وصلت للاخير، شوفوا كيف طالعة معي، كتير حبيتها، كتير طالعة حلوة عن جد. وصلت لهون وعملت اخر موتيف وبدي خلص واوصله مع السلسال اللي عامل. حاعمل 3 سلاسل 1 2 3، وحاوصله مع ثالث سلسال من هول السلسلات اللي عملتهم. حاد 1 2 3، وحفوت سنارتي واسحب غرزة منزلقة. وبهيك بكون خلصت هيدا الدور. مثل ما عملنا بهيدا الدور لما خلصنا هيدول الموتيفات، اشتغلنا 3 عواميد بلفة، رجعنا عملنا حوالين كل سلسال 6 عواميد. حنعمل نفس الشي. اللي حاعمله اكيد حبلش ب3 سلاسل 1 2 3، حلف خيطي حوالين السنارة. باول جزء هون حساوي 3 عواميد بلفة 1 2 3. لهلا بعدنا عم نشتغل كلنا سوا، بس خلص هيدا الدور اللي هلا عم علمكم اياه ببلش العد بالنسبة للقياسات. ماشي، خلصنا هلا اول 3 عواميد بلفة. هون حوالين هيدا السلسال بدي اشتغل 6 عواميد بلفة
ما في بيناتهم ولا شي، ما حزيد ولا عمود، وحيكون كله عواميد ورا بعضهم، ما في ولا سلسال. 4 5 6 بهالشكل. حارجع قفل الموتيف واشتغل حوالين هذا السلسال 6 عواميد بلفة، وحكفي كل السلاسل هون حاعمل حواليهم 6 عواميد لا اوصل للاخير. بس اوصل للاخير لهون حارجع اعمل بس 3 واوصلوا مع السلاسل. فكمان كفوا معي بنفس الطريقة لنخلص هيدا الدور، ونبلش نعد مشان التقوير والقياسات حتى اشرح لكم كل قياس كيف حنسويه. هلا وصلت للاخير وبدي اعمل اخر 3 عواميد. حلف واشتغل 3 عواميد حوالين هيدا السلسال الصغير. 1 2 3. حفوت مثل العادة براس السلاسل 3 اللي عملتهم لحتى اختم الدور بغرزة منزلقة. طيب بعد ما خلصت هيدا الدور هون بدكم تقيسوا، بده يكون عندكم القياس تقريبا 36 سنتي. اذا طلع عندكم هالقد فيكم توقفوا هون مشان تبلشوا تقوروا اذا كان قياسكم سمول ميديوم. وانتبهوا شغله منيح، انه اذا بدكم تقوروا لقياس سمول ميديوم اجباري يكون على هيدا الدور، يعني بعد هيدا الدور. اما اذا كان قياسكم اكبر فتابعوا معي الخطوات التانية. اذا كان قياسكم سمول ميديوم طلعوا على صندوق الوصف، حاترك لكم الوقت اللي حبلش تقوير فيه بالقياس سمول ميديوم، ضغطوا عليه دغري وبلشوا بالتقوير. اذا كان قياسكم اكبر كفوا معي الخطوات الجاي. هلا حانتقل للون الاخضر لورجيكم كيف حكفي. فحرجع شكر، حجيب مقص وقص الخيط الاصفر. اللي حاعمله هو اني حفوت سنارتي براس الثلاث سلاسل اللي كنت عملتهم. حجيب الخيط الاخضر حاطويه واسحبه من الغرزتين وهيك بكون انتقلت للون الاخضر. هلا مثل ما قلت لكم اللي قياسه اكبر من ميديوم يكفي معي. طيب حشدهم منيح وحامسك الخيط الاخضر وحارجع بلش بالدور هلا جديد. حاعمل 3 سلاسل مثل العادة. باول غرزة هلا هيدا الدور حاشتغله كله باللفة الخلفية مثل هيدا الدور اللي اشتغلته هون. اول غرزة حاعمل مثل ما اشتغلت هون كمان غرزتين عمود بلفة بدل غرزة وحدة بهالشكل. حارجع اشتغل 7 غرز عمود عادي باللفة الخلفية. 1 2 3 4 5 6 7 بهالشكل. هلأ بهيدي الغرزة حاعمل غرزتين عمود بلفة. 1 2 حكرر وارجع اعمل 7 غرز عمود بلفة عادي باللفة الخلفية. ارجع اعمل وحدة دوب، ارجع 7 عادي، ارجع وحدة دوب، ارجع 7 عادي لاوصل للاخير. بس اوصل للاخير واختم هيدا الدور بوقف هون. اذا كان قياسكم لارج اكس لارج هون بتوقفوا. اذا كان قياسكم اكسين لارج او 3 اكس لارج بدكم تكفوا معي بعد الدور. فاللي هي قياسها اكس لارج بتطلع بالصندوق الوصف كمان بتشوف وين كفاية التقوير تبع
قياسها وبتكبسي عليه لتكفي. اما اذا كان قياسكم اكبر فكفوا معي هيدا الدور والدور اللي بعده. خلصت الدور، وصلت لهون، خلصت كل العواميد تاعولي. بده يطلع عددهم 192 عمود. اللي حاعمله مثل العادة، بتالت سلسال اشتغلته باول الدور حفوت سنارتي واسحب غرزة منزلقة لاختم هيدا الدور. اكسين لارج او 3 اكس لارج كفوا معي هيدا الدور حتى نبلش بالتقوير لأكبر قياس. لأكبر قياس بدي كفي دور حبلش فيه، حاعمل 1 2 3. حاشتغل بأول عمود، حفوت سنارتي عادي، حاشتغل غرزة عمود بلفة. بعدين حاعمل سلسال، حقفي عمود واشتغل بالعمود اللي ورا بهالشكل. حرجع اعمل سلسال واشتغل، قفي عمود واشتغل بالعمود اللي ورا. يعني هيك حنشتغل عمود سلسال عمود، وما حنزيد شي، بس حنقفي نشتغل عمود عمود لا. بس تخلصوا هيدا الدور، عم نحكي هلأ بأكبر قياس اكسين لارج 3 اكس لارج. بس تخلصوا هيدا الدور تابعوا معي كيف حاختمه وكيف حبلش تقوير الباط. بعد ما وصلت للأخير هيطلع معي شكلها هيك مثل العادة. اخر شي عملت سلسال، فوت سنارتي براس 3 سلاسل اللي عملتهم بالاول، واسحب غرزة منزلقة بهالشكل. طيب لقياس 2 اكس ال او 3 اكس ال او اكبر قياس يعني، فاللي حنعمله هو كالتالي. حساوي 3 سلاسل، حاشتغل غرزة عمود باول عمود عندي، حرجع لف واشتغل بالسلسلة اللي بالنص. حكرر هول الخطوتين 24 مرة بعد، يعني بالمجمل بدي اشتغل 50 غرزة عمود بلفة. حاشتغل 50 غرزة. هاي صرت ب3 4 5 6 7 8، وكفوا لتوصلوا ل50 غرزة وارجعوا لعندي. بعد ما خلصت 50 غرزة عمود مثل ما قلتلكن، وحدة حوالين السلسال ووحدة فوق العمود، اللي حاعمل بعد وحدة بهيدا العمود، يعني حيصيروا 51 عمود بلفة. بس خلص 51 بدي اعمل 30 سلسال بالهوا. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30. طيب عملت 30 سلسال مثل ما شايفين، واللي حاعمله حعد 1 2 3 4 5 6 7 8 29 30. حقفي هيدا العمود. بس عدت 30 حوصل لهيدا الفراغ، حلف خيطي حوالين السنارة وحاشتغل بهيدا الفراغ غرزة عمود بلفة. حرجع اشتغل فوق العمود اللي وراه كمان غرزة عمود بلفة، وحكفي اشتغل عواميد بلفة. حساوي معهم بعد 78 غرزة عمود بلفة، يعني انتوتال بده يطلعوا 80 غرزة عمود بلفة حتى نعمل التقوير التاني. فكفوا شغل بهالطريقة، عمود
بالفراغ عمود فوق العمود ليصير عنا عددهم 80 عمود. كمان نرجعوا لنكفي التقوير. طيب هلا اشتغلت 80 غرزة عمود بلفة بعد ما خلصنا السلسال والتقوير. بس خلصت 80 هيدا الفراغ حلف واشتغل عمود الزيادة، يعني حيصيروا 81. حارجع اعمل 30 سلسال. عدوا معي 1 2 3 4 28 29 30. بس خلص 30 سلسال حعد كمان من تحت من هون 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30. بس خلص عدد 30 حوصل لهيدا العمود، حلف خيطي حوالين السنارة واشتغل فيه للعمود، وهيك بكون خلصت دور التقوير. وخلصوا معي حتى ورجيكم كيف حنعمل الدور اللي بعده تا نرجع نعبي محل ما فتحنا للإيد. بعد ما خلصت 48 عمود من هون بعد السلسال الطويل اللي عملناه، مثل العادة حفوت سنارتي واختم بغرزة غرزة منزلقة. طيب هلا هيدا الدور حعلمكم كيف تشتغلوه حتى ترجعوا تشتغلوا فوق التقوير. كتير بسيط وسهل. حتعملوا 3 سلاسل، هول الثلاثة اللي ما حنعدهم مع الباترون يعني حيكونوا اضافيات. حارجع اعمل فوقهم 3 سلاسل حيصيروا 6. حلف خيط حوالين السنارة وحعد 1 2 3. بالرابعة حفوت سنارتي واشتغل عمود بلفة بهالشكل. حارجع اعمل 1 2 3 حلف وعد 1 2 3. بالرابعة حفوت اشتغل عمود بلفة. حارجع 1 2 3 حلف وعد 1 2 3 4. حفوت اشتغل عمود بلفة بهالطريقة. حارجع 1 2 3 حقف 3 1 2 3. وبالرابعة حاشتغل حكفي لأوصل للسلسال 1 2 3. هلا تقريبا وصلت للسلسال. حارجع اعمل 1 2 3 حعد 1 2 3 حلف واشتغل حوالين السلسال غرزة عمود بلفة بهالشكل. حارجع اعمل 1 2 3 ارجع اعمل غرزة عمود بلفة واشتغل حوالين السلسال. هاي 2 3 4 5 6. شوفوا كيف عم تطلع معي لأوصل لهون. وحكفي كل الدور بهالطريقة. وهيك بنكون خلصنا هيدا الدور. للقياس اكسين لارج 3 اكسات لارج. وقفوا معي لهون بس تخلصوا هيدا الدور كله. وكفوا معي بالجزء الثالث حتى نكفي باقي الكارديجان او الجاكيت بطريقة عادية اللي قياسها لارج اكس لارج. بعد ما وصلتوا لهيدا الدور شوفوا كيف حنقور البط. حبلش من بعد هيدا الدور الاخضر ب3 سلاسل وحاشتغل باول غرزة عادية اللي هي عمود. حاعمل عمود بلفة بهالشكل. هرجع اعمل سلسال حقفي عمود واشتغل بالعمود اللي وراه كمان عمود بلفة بهالطريقة. حارجع سلسال حقفي هيدا العمود واشتغل بالعمود اللي بعده. حاشتغل 40 عمود بهالطريقة، مش 40 عمود من هول، يعني حيطلعوا معنا 20 عمود. بدي يكون قطعت 40 عمود من الدور التحتاني. بس خلصون حارجع لكم لنبلش نقور. طيب بعد ما قطعت 40 عمود من تحت حاعدهم قدامكم
2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30 32 34 36 38 39. وهيدا ال40 اللي عملنا السلسال فوقه حاعمل بالغرزة ال41 عمود، يعني حكون اشتغلت فوق 41 غرزة عمود. وانتبهوا معي انه هذا الدور ما عم زيد ولا نقص فيه، عم بخلي عدد الغرز نفسه ذاته. طيب بس خلص هول ال41 حاعمل 28 سلسال، 1 2 3 4 5 6 25 26 27 28. طيب بعد ما اشتغلت 28 سلسال كمان حاعد من هون 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28. بالعمود ال29 حلف خيطي حوالين السنارة وحفوت فيه واشتغل عمود. هيدي بتكون فتحة الباط او الايد. طيب هلا حاعمل سلسال، حقطع عمود واشتغل بالعمود اللي بعده بهالطريقة. حرجع اساوي السلسال كمان كفة ساوي عمود، حضلني اشتغل هيك اوصل ل80 غرزة، يعني اكون اشتغلت فوق 80 غرزة. بتعدوهم مثل ما عديتهم انا، لما تلاقون صاروا 80 بكون وصلنا لمحل التقوير الجديد. حخلصهم وارجع لكم وبرجيكم كيف حنكفي. بعد ما خلصت ال80 غرزة هون مثل ما شايفين، بعد ما قورت هون اشتغلت بالغرز، وشوفوا معي منيح اشتغلت لحديت الغرزة 79 مشان يكون عندي عمود، ما اضطر اعمل بعد سلسال لل80. فبالحقيقة اشتغلت فوق 79 عمود. بس وصلت لهون ببساطة حارجع اعمل 28 سلسال، 28 كمان حعد من تحت 28 بالغرزة 29 اللي هي هاي، حهديها بس مشان اعرف اي وحدة. وهون حلف الخيط حوالين السنارة، حفوت فيها واعمل عمود. وهون بضل عندي بس اني خلص الدور، وببساطة مثل ما كنت مبلشة حاعمل سلسال قفي عمود اشتغل بالعمود اللي بعده، رجع سلسال قفي عمود اشتغل بالعمود اللي بعده بهالطريقة لا خلص الدور. حخلصه ووصلكم للاخير وورجيكم كيف حنكفي لقياس اللارج اكس لارج. بعد ما وصلت للاخير وختمت، هلا هيدا الدور حاشتغله كله عواميد بدون زيادات. كمان فوق العمود حاشتغل عمود، وفوق السلسال حاشتغل عمود بهالشكل. حاعمل 3 سلاسل الخلفية بهالطريقة، ضلني ضيع بين اللفة الخلفية والراس العمود. عذروني، هون باللفة الخلفية وهون بالسلسال. عم حاول قد ما فيني اشتغل الباترون مثل ما مذكور على الموقع اللي عطيتكم اياه. طيب حكفي شغل بهيدا الدور بهالطريقة البسيطة جدا. بس لما اوصل لمحل التقوير ببساطة جدا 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 حاعمل 28 عمود حوالين ال28 سلسال، وحكفي شغلي بنفس الطريقة. حوصل للسلسال وارجع اورجيكم كيف حاشتغل فوقه. طيب رجعت لكم بعد ما خلصت العواميد اللي فوق هذا الجزء، وعملت هون مثل ما شايفين عملت عمود هون فوق العمود، ورجعت عملت فوق السلسال 28 عمود. فيني ببساطة وسعهم بهالطريقة. حارجع كفي شغلي فوق العمود بعد ما خلص 28 على القد، حسوي فوق العمود عمود وفوق السلسال عمود، كل العواميد اللي جاي هون باللفة الخلفية. نفس الشي بس لنوصل للجهة التانية محل ما عملنا التقويرة التانية كمان حنعمل نفس الطريقة. فكمان كفوا كل الدور بهالطريقة ورجعوا لي حتى ورجيكم الدور التالي.
بعد ما خلصت هيدا الدور كلياته وصلت للأخير، حأعمل آخر عمود، حفوت مثل العادة براس 3 سلاسل اللي اشتغلتهم بالأول حتى أختم الدور. هلأ اللي حأعمله حبلش ب3 سلاسل، حأرجع أعمل 3 سلاسل زيادة يعني حيصيروا 6، حلف الخيط وحعد 1 2 3 برابع غرزة حفوت براس العمود وحاشتغل غرزة عمود بلفة بهالشكل. حارجع اعمل 3 سلاسل 1 2 3، حارجع لف وعد 1 2 3 4، حاشتغل غرزة عمود بلفة مرة تانية، وهيك حكفي كل الدور 1 2 3 4 لا اوصل للاخير. بس توصلوا لاخر هيدا الدور وقفوا الفيديو وكفوا معي بالجزء الثالث حتى تشوفوا من هون وطالع كيف حنشتغل. لقياس الميديوم هلا بس توصلوا لهيدا الدور بتكونوا وقفتوا. شوفوا معي منيح. هلا هيدا الدور هو اخر دور باللون الاصفر اشتغلناه. هلا بدي انقل للون الاخضر، وبالدور اللي حاشتغله هلا بدي اقور للبط. فهلا اللي حاعمله بعد ما خلصت الثلاثة اللي هون، قصيت الخيط، حفوت سنارتي براس 3 سلاسل اللي عملتهم باول الدور، وحجيب الخيط الاخضر حاطويه بهالشكل، حاسحبه فوت من هون واسحبه من الاثنين سوا بغرزة منزلقة، واكيد حشدهم منيح للخيوط كلهم ب3 سلاسل مثل العادة. 1 2 3 هيك. حاشتغل غرزة عمود بلفة باللفة الخلفية بهالطريقة. بهالشكل كل غرزة عمود فوقها في غرزة عمود، ما حنزيد ولا حننقص بهذا الدور، بس بدنا نشتغل بالعدد. يعني حنبلش نشتغل بغض النظر عن 3 سلاسل اللي هون، حاشتغل 34 عمود بلفة. بس خلص ال 34 عمود بلفة بدي اقور 28 سلسلة. فاول خطوة هلا حتعملوها هي انكم تشتغلوا 34 عمود بلفة، وبس تخلصوهن ارجعوا معي حتى ورجيكم كيف حنفتح للبط. بعد ما خلصت ال 34 عمود بلفة، شوفوا كيف عم بشتغلهم باللفة الخلفية. هون حساوي 28 سلسلة، 1 2 3 20 26 27 28. بس خلصت 28 سلسلة حعد من تحت 6 و6 12 6 و6 24 1 2 3 4 بكون وصلت لل 28. بالغرزة 29 حلف خيطي حوالين السنارة وفوت باللفة الخلفية واشتغل غرزة عمود بلفة. حكفي هلأ شغل غرزة عمود بلفة، وتشوفوا معي كيف صار عنا هون فتحة البوت. هون يعني حيركب الكم. فهون مثل ما اشتغلنا هون كلياتهم باللفة الخلفية بدون لا زيادة ولا تنقيص، حاشتغل هلا 68 غرزة عمود بلفة من ضمنهم هو الاثنين، يعني كلياتهم بده يطلعوا 68 عمود بلفة باللفة الخلفية. وبس لما اخلصهم حرجعكم لنقور للايد الثانية. بعد ما خلصت 68 غرزة عمود بلفة، شوفوا وين صرت، حارجع اعمل 28 سلسال مثل ما عملنا سابقا. 1 2 3 24 28. حعد كمان 28 عمود. بالعمود 29
حفوت سنارتي باللفة الخلفية تاعيته واشتغل غرزة عمود بلفة. حكفي شغل بغرزة العمود لا اوصل لاخر الدور لهون، فكفوهم كلهم لتوصل لهون. رجعوا لنشوف كيف حنرجع نشتغل الدور اللي بعده. بعد ما خلصت هيدا الدور اللي قورت فيه حابلش بثلاث سلاسل مثل العادة، 1 2 3. حلف خيطي حوالين السنارة وحفوت براس اول عمود سنارتي واشتغل غرزة عمود عادية. حرجع اعمل سلسال ولف وقفي عمود، اشتغل بالعمود اللي بعده غرزة عمود بلفة. هرجع اعمل سلسال وعد 1 2 قفي، يعني حقفي عمود اشتغل بالعمود اللي بعده عمود، يعني عم بشتغل عمود ايه عمود لا بهالطريقة. وحكفي كل دورة بهالطريقة. حاشتغل هون نفس الشي بس اوصل لهون برجعلكن لورجيكم كيف حتشتغلوا حوالين السلسال. طيب خلصت هلأ لهون، وصلت محل اخر عمود، عملت سلسال، ما حفوتها باخر عمود، حفوتها بالسلسال. حعد 1 حاعمل سلسال 3 حاعمل سلسال 5 حاعمل سلسال 7 9 سلسال 11 سلسال 25 سلسال 27. والسلسال اللي هيدا عم بعمله هو حيكون رقم 28 غرزة رقم 28. حفرفضهم هيك بشكل متساوي تقريبا. وهون بعد ما عملت هيدا السلسال حلف وفوت دغري هون براس العمود، اعمل عمود هيك. هلا يعني فيكم صار تفرفدوهم مثل ما بدكم. حرجع اعمل سلسال وقفي عمود اشتغل بالعمود اللي بعده. حكفي شغلي بنفس الطريقة لاوصل للتقوير التاني مثل ما هلا ورجيتكم عديت. انا عم عد يعني ما عم عد 1 2 3، عم عد 1 3 5 لانه كل عمود وسلسال هن 2 يعني غرزتين عم عدهم. فكمان كفوا لتوصلوا للتقوير التاني، اشتغلوا بنفس الطريقة بنفس العد. اخر شي اهم شي يعني بده يطلع معكم عدد العواميد زائد عدد السلاسل، يعني جمعهم كلياتهم بده يطلع 192 غرزة. فبس توصلوا للاخير حورجيكم كيف حنشتغل الدور الجاي. بالدور الجاي بدنا نزيد حتى نوسع الدائرة، فركزوا منيح بالارقام اللي عم قلكن اياها لحتى ما تضيعوا وتتلخبطوا بشي غرزة. ورجعت لكم بعد ما خلصت كل الدور بنفس الطريقة اللي قلت لكم عنها، وضل عندي بس اعمل سلسال هون وصلوا مع راس الثلاث سلاسل اللي عملتهم باول الدور حتى اختم هيدا الدور. طيب هلا اللي حاعمله هو اني حبلش بثلاث سلاسل. شوفوا معي كيف حبلش زيد. هلا كل الغرز اللي حاشتغلهم باللفة الخلفية. حفوت باللفة الخلفية تبعية العمود الاول واعمل غرزة عمود. حرجع اعمل فيها هي ذاتها غرزة عمود تاني، يعني هون مندوبل نعمل 2 بدل وحدة. حارجع اشتغل 7 غرز عمود عادي، وحدة حول السلسال وحدة بالعمود، يعني 1 هون 2 حول السلسال 3 باللفة الخلفية 4 حول السلسال 5 باللفة الخلفية 6 وحول السلسال 7. هيك بس نخلص هول الغرز حارجع اشتغل هون باللفة الخلفية عمودين بدل عمود، 1
2 بهالشكل. حرجع اعمل 7 غرز عمود عادي، ارجع اعمل دوبل، يعني هيك حزيد كل 8 غرز حزيد. اول وحدة بتكون دوبل وبعدين 7 سنجل، وحدة دوبل 7 سنجل لا يخلص الدور هيدا. كمان بنفس الطريقة اشتغلوا وبرجع لكم حتى ورجيكم الدور اللي بعده. بس خلص هيدا الدور شوفوا كيف طلع. حفوت بالسلسال التالت مثل العادة واختمه، وشوفوا معي كيف حاشتغل هيدا الدور. هيدا هو اخر دور حاشتغله بهيدا الجزء، لانه جزء اضطريت اعمله طويل كرمال اعملكم كل القياسات. فببساطة هيدا الجزء هيدا الدور حيكون 3 سلاسل اول شي العادة، حرجع اعمل 3 سلاسل غيرهم حيصيروا 6 سلاسل، حلف خيط حوالين السنارة وحاد 1 2 3، وبالرابع حفوت سنارتي براس العمود عادي، حاشتغل غرزة عمود بلفة بهالطريقة. حرجع اعمل 1 2 3 حلف، وحاد 1 2 3 بالرابع حساوي غرزة عمود، حرجع 1 2 3 وعد 1 2 3 بالرابع حفوت كمان غرزة عمود بهالشكل. حاشتغل كل الدور بهالطريقة، حخلص هيدا الدور كله، حارجع لكم حتى اورجيكم كيف حيطلع اخر شي. بعد ما وصلت للاخير كمان شوفوا كيف طالع عند الدور. عملت 3 سلاسل، واخر خطوة حسويها بهيدا الدور اني حاشتغل عمود باخر عمود عندي، يعني حقفل 3 مثل العادة، بشتغل باخر عمود بلفة، ودغري حعد 1 2 3 وفوت بثالث سلسال من هون واسحب غرزة منزلقة واختم هيدا الدور. شوفوا كيف طالع معي الشغل. بالجزء الثالث حتى نكفي سوا كلياتنا، يعني كل القياسات بس تخلصوا شغل هيدا الفيديو كفوا معي الفيديوهات كلياتها حتصير يعني نفس الادوار نفس الشغل مثل بعضها. فبلاقيكم ان شاء الله بالجزء الثالث. شكرا لمتابعتكم وباي باي.